بس انت بقى لما اتكلم في كوره، انا لما اتكلم في كوره ابو كحله ده وامثالك لازم تقعدوا تسمعوني، لان انا العبقري، انا الجهنمي، انا اللي بجيب التايه. ها، بس انتوا للاسف عايزين تجيبوا وتوقعوا الراجل ما بيفهمش. لا، ده ربنا نصرنا عليكم، انتوا عملتوا هجاص، والله معروف ان هو هجاص، مش محتاج كلام يا ابني. ده انت قلت على نفسك هجاص بقى، ما تتعبناش. انت شغال هجاص، تفضل تقول انا بفهم وما بفهمش، والله انت هجاص. ففكك كده، مش هنتكلم عليك النهارده. نخش على طول على جاليليو. النهارده الحلقه دي هتكون عن جاليليو، تشكيل الاهلي ومباراه انبي، وهتكون برضو رد على باسم مرسي والكلام اللي بيقوله على النادي الاهلي. حلقه جامده جدا. وبخصوص برضو هنتكلم على خصوص مشاركه النادي الاهلي الرسميه في دوري ابطال افريقيا. كل ده جاي لك فيه فيديو بالصوت والصوره. فعايزك قبل ما نبدا تصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام، تشترك في القناه وتعمل لايك. يلا نبدا. ايه يا باشا، مقدمه سريعه. اعمل لايك بقى، اعمل لايك. تعالى يا باشا نشوف اول حاجه جاليليو بيقولها عن النادي الاهلي. وجاليليو محتواه عن النادي الاهلي بس، يعني ما بيتكلمش عن نادي الزمالك خالص. محتوى جاليليو عن النادي الاهلي عشان يطلع ترند. هو اتكلم عن النادي الاهلي يطلع ترند. فتعالى يا باشا نشوف جاليليو بيقول ايه، وبعد كده نرد عليه. ايه يا جماعه، ده مين اللي اسوأ احوال يا فندم؟ اسوأ احوال مين وهو 400 مليون كاش جاهزين على الترابيزه في 3 سنين عشان ياخد نجمك من حباب عينيك ويكسر فرقتك، غير 250 مليون لاخوه المغربي. اسوأ يا عزيزي هو انت يا غلبان يا فقير، يا اللي رايح يا عيني تجيب لي حته لعيب اجنبي بالقسط على 19 قسط وقافله كده 40 مره. طيب جاليليو دلوقتي بيقول لك ان احنا صارفين اكتر منه، ان احنا عاطيين لزيزو، قصده على زيزو، عاطيين لزيزو 400 مليون جنيه كاش. انت عبيط؟ هندي للاعب نص مليار كاش؟ اول حاجه النادي الاهلي ما بيديش لزيزو 100 مليون، النادي الاهلي بيدي لزيزو تقريبا 50 مليون، والباقي بتبقى شركات راعيه والكلام ده كله. فجاليليو عمال يقول لك النادي الاهلي صرف والنادي الاهلي ما صرفش ومش عارف ايه. وعلى فكره نادي الزمالك اكتر نادي في افريقيا دفع فلوس للصفقات، بس الفرق بينه وبين النادي الاهلي ان النادي الاهلي دفع الفلوس وهو ما دفعش، والفلوس بقت قضايا ولسه ما اتدفعتش، ولحد دلوقتي ايقافات كده وده كله. عشان كده يا جاليليو، انت النادي الزمالك بتاعك هو اكتر نادي جايب صفقات، اكتر نادي دافع فلوس في الصفقات، فما تجيش تتكلم وتخبط في النادي الاهلي كتير. تعالى يا باشا نخش بعد كده على باسم مرسي ونشوف باسم مرسي بيقول ايه مع الاعلاميه اسهام صالح. تعالى يا باشا نخش عليه، يلا بينا. الزمالك يكسب عدد الماتشات ده ويتصدر الدوري دلوقتي. كشف الاهلي، كشف بيراميدز بملايينه، كشف الناس اللي بتصرف، اللي عرفت ان الناس الكوره مش صرف فلوس بس، الكوره انتماء وحب وجمهور. طيب باسم مرسي برضو نفس حوار نفس حوار جاليليو، هما نفس العينه، الدماغ الزملكاويه كلها نفس العينه، برضه نفس دماغ جاليليو. بيقول لك النادي الاهلي جايب، والنادي الاهلي مش واقع، والنادي الاهلي دافع، والنادي الاهلي مش عارف ايه. وانت يا ابني هفضل اقولها لك تاني، النادي الاهلي واقع فنيا، وانت اللي هترد على نفسك دلوقتي هتقول لي ازاي هو يرد على نفسه. اقول لك ايوه، وقال دلوقتي النادي الاهلي دافع فلوس ومش عارفه والنادي الاهلي مش واقع. طب انا هخليه دلوقتي واجيب له فيديو في نفس الحلقه بيقول لك النادي الاهلي واقع فنيا. اسمع معايا الفيديو ده. اصل اوض اللبس فيها مشاكل، اصل فيها تسريبات، اصل الاهلي بعيد جدا فنيا، الاهلي فرقه مش كويسه، خطط لعب، طرق لعب، مدير فني مش ماشي. الاهلي لو بيكسب في الكوره، ما هو بيعرف يتكلم اهو، بيعرف يتكلم. قال لك النادي الاهلي واقع فنيا الاول، قال لك النادي الاهلي مش واقع وازاي، ونغمه الاهلاويه عاملينها ان احنا واقعين وده اسوأ موسم لينا فعلا. لا، بيقول لك الاهلاويه بيتلكك ويقول لك ده اسوأ موسم لينا وعطيناكم 3. يا ابني احنا في اخر 21 سنه، في اخر 21 سنه غالبينكم حوالي 39 مره من 61 ماتش. الاهلي غالب 39 وانتوا غالبيننا 11 مره بس. مش عارف ازاي يعني ده اسوأ موسم لينا، وانت اللي رديت على نفسك قلت ده اسوأ موسم للنادي الاهلي فنيا. ده اسوأ موسم لينا فنيا. ولو على الصفقات، فالصفقات انت عارف انت عامل ايه. انت اكتر نادي في افريقيا دافع فلوس في الصفقات، تقريبا دافع 7 مليون دولار. احنا مش دافعين الفلوس اللي انت دافعها في الصفقات. وكفك كده اللي عندك. تعال نخش بقى على الخبر الكويس، فكك من الاخبار المعفنه دي كلها. تعال نخش يا باشا، ولسه عندنا تشكيل النادي الاهلي قدام انبي. ما تطلعش من الحلقه دلوقتي، لسه بدري. تعال يا باشا نخش بعد كده على الاعلامي محمد شبانه ومفاجاه ساره لجماهير النادي الاهلي بخصوص مشاركه في دوري ابطال افريقيا. تعال يا باشا اسمع معايا، اسمع معايا. في احتماليه انه ما يشاركش في دوري ابطال افريقيا، وانا هنا من اسبوع كده قلت لكم، قلت لبوتسيبي لازم تشوف حل عشان الاهلي يشارك في دوري ابطال افريقيا، ده لصالحه لمصلحته هو مش بيعمل كده عشان خاطر الاهلي، هو بيعمل كده عشان خاطر الرعاه، وانه زي ماركت البطوله. هو انت عايز ازاي يديك هنا 6 مليون دولار وهنا 4 مليون دولار ويرفع الجائزه دي والسوبر كذا، لازم البطوله. زي ما شفنا كده الاعلامي محمد شبانه قال لك بطوله افريقيا يعني مثلا مش انفانتينو، لا موتيسيبي مش بمزاجه، او موتيسيبي بيكره النادي الاهلي عامه، بس مش بمزاجه لا هو ولا الاتحاد الافريقي ان هو عايز يدخل النادي الاهلي، لا مش بمزاجه. الرعاه بتاع البطوله مش عايزين يبقى يرعوا البطوله عامه، ومش عايزين يدفعوا فلوس للبطوله ويبقى مثلا الرعاه الرسميين للبطوله الا بمشاركه النادي الاهلي. ومش بس النادي الاهلي، انت عندك الوداد مهدد ان هو ما يشاركش، الرجاء مهدد ان هو ما يشاركش، الصفاقسي، انديه كتيره كبيره يا جماعه جماهيريا مهدد ان هي ما تشاركش.
فالاتحاد الافريقي بيشتغل ان هو على نفسه، انا عامل على نفسي مش عامل على النادي الاهلي. عارفين النادي الاهلي اكبر نادي في افريقيا، اكبر نادي في مصر، هم شغالين على النقطه دي ان انا عايز فلوس. لو النادي الاهلي ما شاركش عارفين ان الرعاه هتقل، عارفين ان القنوات او المشاهدات على البطوله هتقل، فبالتالي البطوله هتفشل. اما نادي زي النادي الاهلي طلع من نص النهائي، انت حاسس بطعم؟ طب في ذمتك انت تعرف النهائي امتى؟ انت كمشاهد تعرف النهائي بتاع دوري ابطال افريقيا امتى؟ ما تعرفش. لا، لان البطوله، فهم عايزين كده، هم عايزين ان النادي الاهلي يبقى في النهائي، فلا لما النادي الاهلي يبقى في النهائي المشاهدات تبقى اكتر، الرعاه يبقى اكتر، تجي لهم فلوس اكتر. ما انا دلوقتي لما احط 6 مليون دولار، 6 مليون دولار على البطوله اللي يكسب البطوله، فانا دلوقتي لما ال 6 مليون دولار دول ما يجوليش من الرعاه، انا هدفعهم لك ازاي؟ فهم عشان كده عايزين نادي زي الوداد يشارك، مش النادي الاهلي بس، عايزين نادي زي الوداد يبدا يشارك، اللي هو ما شاركش من زمان. هيبقى مثلا الوداد، الزمالك، بيراميدز، الاهلي، الرجاء، في انديه كتير هتشارك فهتنجح له البطوله. ففكك من الكلام ده كله، تعالى بقى نخش على تشكيل النادي الاهلي قدام انبي، التشكيل اللي فيه مفاجاه كبيره جدا، وهي غياب محمود حسن تريزيجيه. لكن محمود حسن تريزيجيه غاب عن التدريبات الجماعيه اللي هي كانت امبارح، غاب عن التدريبات، ما اتدربش مع الفريق، فممكن يكون في اصابه، فباذن الله تكون اصابه خفيفه وممكن نشوفه بكره. فتعالى يا باشا نقول التشكيل المتوقع لمباراه النادي الاهلي امام انبي. اول حاجه في حراسه المرمى طبعا مستمر معانا مصطفى شوبير، قدامه اثنين قلوب دفاع. هي بقى هنا الجدل، ياسر ابراهيم رجع، ياسر ابراهيم رجع من الاصابه، ياسر ابراهيم هيكمل ولا لا؟ انا مستاهلي ان هو يكمل بهادي رياض، ثنائيه هادي رياض وياسين مرعي هيكون جنبيهم، مش بيكهام. بيكهام هيستمر مع النادي الاهلي في مركز الباك رايت، مع ان انت تمشي احمد عيد فيكون بديل محمد هاني هو بيكهام. محمد هاني طبعا هيرجع لمركز الظهير الايمن، الظهير الايسر هيكون معانا، هيكون رجع يوسف بالعمري، بس يوسف بالعمري هيكون دكه وهيكون احمد نبيل كوكا. في خط الوسط، خط الوسط هيكون معانا مروان عطيه، امام عاشور، قدامه حسين الشحات، طاهر محمد طاهر جناح شمال، تريزيجيه لو موجود جناح يمين، تريزيجيه لو موجود هيكون هو في مركز الجناح الشمال. طيب لو تريزيجيه مش موجود في الحاله دي، محمد شريف هيبقى مهاجم وهنحط اشرف بن شرقي. طب تريزيجيه باذن الله يكون موجود، هيبقى تريزيجيه في مركز الجناح الايسر، قدامه هيكون مع اشرف بن شرقي الاسطوري، يا رب يكمل على المستوى ده، انا نفسي يكمل على المستوى ده ويستمر مع النادي الاهلي للموسم الجديد. لحد هنا تكون خلصت حلقتنا، بس حلقتنا لسه ما خلصتش، يا رب تكون الحلقه عجبتك، ولو انت وصلت معايا لحد هنا اقسم بالله انت اسطوري. لو انت وصلت معايا لحد هنا علق لي في التعليقات انك وصلت معايا لحد هنا، واخيرا ما تنساش الاشتراك في القناه واللايك. سلام.